الجوال. علشان كذا أنا بطلب من المخرج الحين، طلعت أحد الأرقام من هذه الجوالات، وبطلب من المخرج الحين يجري لي اتصال علشان أشوف جوال مين. مخرج اتصل على صاحب الجوال. ألو ألو ألو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك طال عمرك؟ يا هلا والله. حياك. الجوال هذا اللي اتصلت عليك جوال مين الحين؟ نعم؟ الجوال اللي اتصلت عليك منه الحين رقم مين؟ من معي؟ من معك؟ الجوال هذا أنا لقيته ضايع، جوال مين؟ الرقم طالع عندك مين؟ من أنت طيب؟ ورا ما تسجل الجوال الراعي؟ أنا أبو كاتم. أبو كاتم؟ ألو. طيب.